السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا لحد حاليا انا دا اعزل بالقاع، دا اشوف شلون هوسة، بعدها لا معدلها لا رابشها، كل شيء ماكو، لانه غير تغييرات هواية. هسه انا بهاي اللقطة اريد اخذ هذين البطوط. ذاك اليوم اشتريتهن، ما شاء الله، صلاة على محمد وآل محمد، شلون نشطن وكبرن. هاي الدجاجة شو اسوي وياهن؟ زين، راح اشوفهن، ادخلهن هاي الجهة اللي هن ما يعرفنها، هن ما يجن هاي الجهة. تعال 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 تعال، من هنا من هن ما يجن هاي الجهة، لان اصلا ما يندلهن هاي الجهة، ما يجن. بس هاي لانه هند ازقي، ف النهران بيهن مي هواية، زين، مطافحات مي. اريد اوديهن هذن، اشوفهن شلون ردة فعلهن ويا المي الهواية، لان عادة انا اخليهن بالمكان هاي الحاوية مال المي، حاوية صغيرة مهما يكون، بس هذا هسه راح اشوف النهر كامل. يلا بدي اشوفهن شو يسوون. منا منا منا، يا بي عن القلب. امشي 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 امشي، امشي امشي امشي، بعد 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 بعد. قام يبدي المي ما شاء الله. انا اريد اكو نهران عندي، وين وين؟ مو هنا مو هنا مو هنا، هذنيك اغمق، هذنيك اغمق اعلى. بعد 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 بعد، هيك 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 هيك، بعد بعد بعد، روح هو هذاك هناك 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 هناك. يلا يلا خلي اشوف هنا ايش راح يسوون والله. يلا تشيتا، خل شوف. سبحان الله سبحان الله، هاي اول مرة يجن لهذا المكان، اول مرة يجن لهذا المكان اللي بيه، يعني هذا هنا مي وفير ما شاء الله، كنت تزقي فنهر كبير او الانهر بيها مي هواية. هذا نيك هناك اخلي لهن حاويات صغيرة مال المي، طبعا هذن بس للشرب هناك، بس يقدرن شوية، ها يعني يوصل رجليهن لفوق، او اخلي لهن طشت، الطشت لا بأس، يعني يقدرن يغطن بيه، بس شنو الشغلة ما يقدرن يلعبن بيه بالطشت مهما يكون طشت صغير. وهن الصلاة على محمد وآل محمد هن كبرا كبرا، يعني صارن ما شاء الله احجامهن كبيرة، فما يرتاحن. هسه جبتهن لهنا، شوف شلون ردة فعلهن، سبحان الله الله شلون منظر حلو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذني اشتريتهن صار لهن ما يقارب يمكن شهر ونص تقريبا، اشتريتهن صغار يعني حيل حيل صغار، ف لا والله حتى يمكن اقل من شهر ونص. إيه. لان لما اشتريتهن صغار حتى كنت اخاف عليهن، صغار وما ادبرها اخاف. وهاي اول مرة اني اول مرة اشتري هذني اوزات او بطوط، يقولوا لي هذا وز بكيني. طبعا اللي عنده خبرة يا ريت، يعني يا ريت يعطيني، يتفضل علي ويقول لي هذني شنو، لانه انا لما رحت له قلت له هذا شنو، هذا وز لو قلت له هذا بط لو بش، قال لي حجي هذا لا بط ولا بش، قال لي هذا وز بكيني، هذا اللي يصير طوال رقبته وكبار ما شنو. انا اخذتهن اشتريتهن دفعت فلوسهن وطلعت. بعد صدق هن فعلا يصير انه هن وزات، انا احب الوز بصراحة. فبعد ما ادري اهل الخبرة اللي يعرفون يا ريت يقولوا لي يعني اذا فعلا هو هذا وز لو باط لو شنو، ما ادري. شوف شوف سبحان الله، شوف شلون ارتاحن، شوف شلون ارتاحن وقام يسبحن ويلعبن. دي يلا بعد شو تريدن؟ شفتن؟ خل اخلص منشن من صوتشن. لا والله هن يونسن، يعني هن يونسن، حتى ما قالوا يضوج بصوته، ما لا لا يضوج ولا هاي، يعني بسيط، شغلة بسيطة. يلا خلينا نكمل البستان او هو هاي، خلينا نكملها ان شاء الله زقاية باذن الله تعالى. كتبوا لنا بالتعليقات هذني شنو، كتبوا لنا اياهن بالتعليقات، هل انه هذا وز لو بط لو بش لو كذا. انا هسه بعد صار عندي فكسن خمس بشات مصرية. البش المصري قالوا هاي احويهن، البش المصري يفيدنك بالبيض، يزخن زخ وكذا ما شنو، فراح احويهن ان شاء الله. انه صار فكسن خمسة من اصل 11، خمسة من اصل 11. هسه راح احاول اداريهن ان شاء الله، بلكي الله ان شاء الله يطلع كون الحلوة. اذا طلع واحد فحل واربع نثايا يا عيني. يلا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. او ما ادري بعد شنو اصور لا.